السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وعيدكم مبارك سعيد. اليوم غادي ندير لكم واحد الطاجين غنشارككم معايا فيه ديال القناريه، ديال القرنينه، بالدارجة القرنينه. هانتوما عندنا طريفات ديال الدجاج، عندنا الزيت البلدية نص كاس، عندنا معلقه ديال السكينجبير، نص معلقه ديال البزار صغيره، معلقه صغيرة ديال القهوه، عندنا واحد كنوره الزعفران، عندنا الخرقوم البلدي معلقه بحالو بحال السكينجبير، عندنا الملح حسب الذوق، عندنا المعدنوس. هانتوما كي كتشوفوا المعدنوس اللي درت معكم ها هو، ومازال غندير معكم هاد الثومه. هانتوما كي كتشوفوا ها هي. وعندنا الحامض مصير، انا درتو معكم، ها هو الحامض مصير، صدقوني كيجي رائع. هانتوما كي كتشوفوا، هانتوما عندنا غير طريف صغيور ها هو، هانتوما. وعندنا الفول، وعندنا قناريه اللي هي القرنينه. وانا غادي نبدا معكم ان شاء الله. هانتوما الدجاج هو كيف كتشوفوا، هانتوما عندنا كيف قلت لكم العطريه، الملح ها هي، عندنا كنور ديال الزعفران، اللي عنده الزعفران الحر يدير الزعفران الحر، عندنا البزار والملح والسكينجبير والخرقوم البلدي، عندنا الربيع هانتوما كي كتشوفوا الربيع والثومه ها هما، وعندنا واحد الكويس ديال الماء صغير ها هو غنشرمل به الدجاج. وهانتوما معايا هانتوما البنات، بعد ما شرملت الدجاج هانتوما كي كتشوفوا ها هو، درت معاه كي قلت لكم شوية د الماء ها هو. شوفوا الشرموله ديالو كيفاش دايرة هانتوما مع داك الطريف ديال الحامض هانتوما. دابا غادي ندوز معكم نطيبو ونرجع عندكم ان شاء الله. هانتوما البنات انا غنصبو في الطاجين، هانتوما ها هو كيف كتشوفوا. وصدقوني راه كتجي رائعة، جربوا هاد سميتو راه كيجي رائع، طبق رائع. وانتم اللي بغيتي ديري اللحم ديري، بغيتي ديري كل واحد حسب الاستطاعة ديالو. غادي ندير هذيك الشرميله اللي كانت فوق منه، هانتوما هي كيف كتشوفوا داك الكويس ديال الماء صغير. دابا غنشحرو عاد ندير ليه واحد البصيله، نسيت ما قلتهاش لكم، واحد البصيله ونرجع عندكم. هانتوما مع القناريه ها هي كي كتشوفوا ها هي الطاجين اللي فيه الدجاج ها هو. هانتوما القناريه كتبخر بلا ما تسلقوها، دائما نديروها راه كتجي بحال الخرشف، كتجي رائعة. ها هي كتبخر، والطاجين ها هو كيف قلت لكم كيتشحر، باقا ما درت لا زيت لا بصله لا حتى حاجة. هانتوما البنات انا درت البصله كيف كتشوفوا، ودابا غندير زويته ها هي، وغادي نخليه مازال ما غندير فيه لا ما لا حتى حاجة. وهنا معاكم راني طايبه، انا غادي نديرها في الطاجين ونرجع. البنات هانتوما بعد ما درت القناريه حتى طابت القرنينه، حتى طابت هانتوما، غير بخرتها ماشي سلقتها. هانتوما دابا درت الفول شوية يتبخر مع مليحة وشوية البزار، غير شوية يتبخر نديروه في الطاجين. الطاجين ها هو كي كتشوفوا، ها هو اللي درت معاكم ديال الدجاج. هانتوما البنات الطاجين انا ما درت فيه لا ما لا حتى حاجة، ها هو. هانتوما ها الفول، ها القرنينه من الفوق هانتوما، ولا بغيت تزيدوا الفلفله حاره ديروها من الفوق، ديروها وصافي. وملي غيطيب غادي يرجع عندكم، وبالصحه والراحه. هانتوما البنات، هاد الطويجين اللي درت معكم، هانتوما ما درت فيه لا مرقه لا والو. شوفوا المريقه ديالو، ها هي كيف كتشوفوا. كنبقى نهز وكنسقي، هانتوما كنسقي بالمرقه ديالو، هذيك المريقه اللي نزلت من الخضره. هانتوما كنبقى نهز وكنسقي، هانتوما ها مريقتو. واحد شويه وغادي نطفي عليه. القناريه طابت، اللي هي القرنينه. كنعاود ناكد لكم، كاين اللي كيقول القرنينه، هي في حقيقه السميه ديالها القرنينه. هانتوما كتجي رائعه بحال الخرشف، صدقوني كتجي واعره واعره، بالصحه والراحه. هانتوما البنات، الطاجين اللي درت معاكم، هانتوما شوفوا كيفاش جا غزال، بلا ما بلا حتى حاجه، وصدقوني راه كيجي رائع، وبالصحه والراحه.